باص السياح، باص العزيز، باصي برلماني وسرية. سفاراتي، سفارتي السورية، كل شيء عم تشوفوه هون. ف هاي رحلة سياحية لأطفال هون في يوم ثلج. ف yes، انطلقنا. هاي هون سفارة سويسرية، وهون الساحة البيضاء، الثلج، الناس اللي عم بتشوفوهم. طبعا ما حتشوفوا ناس كتير لانه الدنيا برد كتير، وانا المسافر يعني. هون هاي ال Bundestag U-Bahn، في U-Bahn بيصل لهون، ولكن ما بعرف اي قد إيه رقمه، ولكن ال S كل شي بيصل لهون. هذا هو ال metro station، هذا هو برلين. كل شي بيصل لهون 200 متر تصلوا على البوندستاغ او البرلمان، و200 متر ثانية. وهون بتشوفوا بالصورة هون برج الإذاعة. Yes، حتشوفوا الناس، الثلج، حياة. يوم ثلجي بيشهد يا تاريخ. في ألمانيا. شوف الناس، أنا شايف بس شباب عم يمشوا. هذه شايفين؟ هذا هو ال metro station يعني او ال Bahnhof. الناس بردانة. هلا رح نعدي على واحد عم يعزف. ناس بردانة يا عالم. انا ال vlogger بس يصور بينسى البرد. في برد ليكو ايديني، العالم ميتة من البرد، بس ال vlogger استمتعته حياته، هذا جوه، فبينسى. انا بعرف شلون الرحال بيشتغل، بينسى اللحظة. هيدا اللحظة الحلوة اللي عم بشعر فيها، او هاي الاماكن بتخليك تنسى البرد، بتخليك انك منك حاسس بالشي اللي حواليك، بالمناطق الحلوة، منك حاسس بالجو البرد. ف شوفوا هون مكتوب Hauptbahnhof برلين. العازف الجميل. Wow، very nice. بس شكله يوحي انه هو عربي او شيء، بس شكله بردان يا حرام. ف yes يا جماعة، هاي هون نحن التقاطع هذا اللي كنا عم نمشي. حاليا نحن رح نقطع النهر، رح تشوفوه هون. هاي النهر اللي نحن عم نقطعه. ف يوم الثلج اشهد يا تاريخ. هذا هو ال Hauptbahnhof، ومثل ما قلت لكم البرلمان هنيك مبين القبة والبوابة والنهر. هذا هون وهذا يعني أكثر من هيك لا أتصور. أنا هنا قبة البرلمان هون، ليك هون هذا البوندستاغ، وهذا ال Hauptbahnhof أو ال metro station، وهذا النهر تحت، the river. We are walking on the bridge now and we vlogger عم يصور مثل حكيتي. Hi from Berlin. فهون النهر، هون ف yes. وأنا المسافر في ألمانيا على قلب. I am the traveling على from Berlin. اشتركوا وفعلوا زر الجرس notification ليصلكم منا كل جديد. إلى الجزء الأخير من الفيديو، تابعوا الأجزاء السابقة، وراح نروح هلا للجزء اللي بعده اللي هو في metro station برلين. عشان ما يطول الفيديو. I love you all. يلا خلينا.